يا فريد. أيها الشعب العظيم. يا فريد، فاش قاعد تعمل يا فريد؟ إننا نعدكم بالعدالة يا فريد، يا عدالة يا ولدي، اسمعني، فاش قاعد تعمل؟ لا لا سي حميد، نقعد نطلع. فاش تطلع فاش؟ لا، نحب نفهم، انا قاعد نقرا في الاوراق بتاع الاحزاب سي حميد، هو اكثر من 100 حزب. يا فريد يا فريد، عايش ولدي، راهو شوف الانتخابات le 23 ولتوا لا اخترنا حزب. اي في عقلك يا سي حميد، خلينا نفهموا ساعه، خلينا نقراو. الناس الكل بحزابها الا انا. اسمع اسمع هذه سي حميد: ايها الشعب الكريم، ايها الشعب المواطن. لا لا لا. العداله. لا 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 لا، هذاك البارح عداو في التلفزه راقد. اسمعني اسمعني، شوف فريد، عايش ولدي، لا لا لا، احنا لواش نكسروا في ريوسنا وان قد ان جو صرف قد صرف جو؟ علاش ما ندخلوش للانترنت نشوفوا برامج الحساب، نعرف المسالة راه مزروبه شويه، لازم نشوفوا. لا لا سي حميد، انا باش نعمل كيما قال لي خويا. نعم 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 نعم، مازلت تتبع فيه الاسعد هذاك باش يهزك فيه قوي. لا، الاسعد يعرف وقال لي اسمع، ما تختار حد حد وما تعطيش صوتك تولي بكوش. نعم نعم نعم، لا رد بالك يا فريد، رد بالك تسمع كلامه، راهو هذاك يحب يهزك الهاوية. العقلية هذه شفت وين وصلتنا؟ يزي يزي ما اختاروا في بلاصتك يا فريد، انت واعي وملتزم ولاية تعفور وكذا، فما ناس ماتت يا فريد باش انت اليوم تنجم تعطي صوتك، رد بالك. ايه يا سي حميد، تو نعطي صوتي، انا ما قيدتش، زعما يدخلوني بالمعارف؟ يا فريد انا معارف، حتى كان ما قيدتش مش مشكل، قراو لك حسابك، هز بطاقة التعريف بتاعك وامشي لاقرب مركز اقتراع. سي حميد، انت شكون باش تنتخب تو؟ يعني قلت لك عاد، ريتو الحزب هذاك مش الاولاني، الثاني هذاك اللي تحته، هذاك باش نختاره انا، عجبني برنامجه مهم ويحب يطور البلاد ويحب يرتقي بها. والله يا سي حميد عجبتني، انا عندي فيك الثقة العمياء، مالا انا باش ننتخب نفس الحزب. لا يا فريد عايش ولدي، لا ما تختارليش حزبي، برا شوف حزب واحد اخر. حزب من الخارج. ممتاز. حطيناك في خطر، عشنا فيك الحلو وعشنا الموت، معنا تطيح تقوم وهانا معاك اليوم، نحب شعبك ملموم والراوة فرحك تدوم، عمره ما يفوت الفوت، ذاك عاملين مجهود الكل مع بعضنا فرد. مادام شعبك موجود ستعود، وراس لحنينا ستعود. لازمكم تتشرفوا اللي جيتوا توانسة، وحتى حد ما ينجم يشكككم في هذا. مادام شعبك موجود ستعود، وكان مرة قالوا لكم اللي التونسي خواف، تذكروا للعالم الكل احكي على التونسي من كبيرهم لصغيرهم. قل ليش تتمنى تطلب نعطيك، واللي قلكم التونسي ناقص ثقافة، تذكروا اللي الشعوب الكل اتعلمت من التونسي وردوه قدوتهم. وكان حكاوا لكم اللي التونسي أناني، ذكروا اللي التونسي هز على كتافه آلاف اللاجئين وقف معاهم وقفة رجال. وانتم كي تكبروا لازمكم تفتخروا باللي عملوه جدادكم وتحافظوا عليه وتكملوا اللي بداو فيه، وهذاك علاش التونسي يبقى ديما تونسي. مادام شعبك موجود ستعود، وناس لحنينا ستعود، مادام شعبك موجود ستعود، وراس لحنينا ستعود. شفتها الديكتاتورية c'est déjà وفات، كاو ما هز روحك وبرا انتخب، وحتى بعد ما تنتخب الكبار وفات صانع انا. ممسطني.